السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله مجددا. معكم محمد عبيد من قناة محمد تك. مستمرون إن شاء الله في دورة السويتش مود باور سبلاي SMBS ريبير كورس، وعندنا اليوم المحاضرة 10 وبنتكلم فيها عن الجزء رقم 6 في SMBS اللي هو المين باور كاباسيتور. كان في عنا 5 بارت سابقة تكلمنا عنها، اللي هي بالتوالي يعني نستذكرها مع بعض. تعرفنا على أول حاجة المين باور سويتش، وبعد هيك شفنا البروتكشن اللي من الداخل ومن الخارج، شفنا الفلتر الEMI والRFI، شفنا دائرة فقط وخاصة في اللي هو CRT مونيتورز أو TV، اللي هي دائرة ديجاوزنج سيركت اللي فيها العنصرين، عنصر PTC وعنصر الديجاوزنج كويل. وشفنا في المحاضرة قبل الفائتة اللي هي البريدج ريكتيفاير. وشفنا بعد هيك المحاضرة السابقة اللي هو قوانين الVB والVBB والVRMS والV average. شفنا يعني بنوع من التحديد عشان احنا ما نشتتش اللي هو حضراتكم، ونضل مركزين في الجانب اللي هو العملي. الآن العنصر رقم 6 بنقول عنه المين باور كاباسيتور، مكثف التغذية الرئيسي. مكثف التغذية الرئيسي عبارة عن مكثف بيعمل على تنعيم الجهد الخارج من القنطرة، بيعمل عملية سموثينج، عشان هيك بيعمل فلترة للجهد اللي طالع من القنطرة. هذا المكثف له عدة ميزات. أول حاجة، هذا عبارة عن أكبر مكثف في وحدة SMBS، أكبر مكثف كبير. هذا هو. هاي الباور سبلاي، هذا هو أكبر مكثف في وحدة التغذية. 2 عادة بجانب القنطرة، هتلاقيه جنب القنطرة مباشرة بجانب الريكتيفايرز الخاص في اللي هو قنطرة التوحيد. طيب، هذا المكثف كيميائي، يعني له قطبية polarity، مكثف كيميائي. طيب، أيضا بنقدر نقول إنه الجهد الواقع عليه ما بين 300 فولت حتى ممكن 325 VDC الفولتيج. عشان هيك بنقول اللي هو جهد المكثف، يعني اللي بتحمل المكثف، جهد المكثف هذا الكاباسيتور من المفترض يكون ما بين 350 فولت ل 450 فولت. أيوة، 350 ل 400، هذا 450 فولت. طيب، السعة الخاصة في المكثف الكاباسيتي أو السعة تختلف حسب تصميم الباور سبلاي، تبدأ من 4.7 مايكرو في الباورات الصغيرة ل 470 مايكرو فراد، من 4.7 مايكرو ل 470 مايكرو. هذه المميزات الخاصة بالمين باور كاباسيتور. المكثف الموجب تبعه متصل في كاثودات اللي هو قنطرة التوحيد، كاثودات الإيجابية، والسالب متصل في اللي هو أنودات السلبية، عشان في الآخر يعمل لي هاي البلصة اللي طالعة من اللي هي القنطرة، يعمل لي تعويض شارجينج وديسشارجينج
عشان يصير في عندي ريبل وقريب ل اللي هو اللينير يصير خط. طيب نشوف المكثف وجهد المكثف. طبعا هاي السبيسيفيك او الخصائص العاديه اللي تكلمنا عنها. اكبر مكثف جنب اللي هو القنطره كيميائي. الجهد الواقع عليه الان بدنا نقيسه دايناميك. جهد المكثف نفسه هي 450 فولت، السعه 120 مايكرو، حكيت ما بين 4.7 مايكرو ل 470 مايكرو. طيب الان هاي باور سبلاي موصل فيها الفولتج مباشرة أنا، وهي الكاباسيتور هي موجود نفس المكثف. هي السالبية هان، هي الإيجابية جاي هان. هاي عندي على الدي سي بدي أقيس، هي طالع من القنطرة. هي السالب الخاص بالقنطرة واصل لسالب المكثف، والإيجابية الخاصة بالقنطرة لموجب المكثف. هي زي ما احنا شايفين تقيس المكثف، هاي السالب وهي الموجب 321 فولت دي سي. طيب بدنا نشوف بعض النماذج الخاصة بالكاباسيتورز في كذا جهاز. طيب هاي اللي هو شاصية تلفزيون زي ما احنا شايفين على طول. للوهلة الأولى هي الباور سبلاي، أنا بطلع على الباور سبلاي. هي المين باور كاباسيتور زي ما احنا شايفين. هي الستبس كلها اللي حكينا عنها، السويتش، البروتكشن، الديجاوزنج سيركت، الفلتر، هي 4 ديودات التوحيد. هي المين باور كاباسيتور. أكبر مكثف زي ما احنا شايفين 150 مايكرو 400 فولت. هذا هو. هي مثلا في شاصية من شاصيات التلفزيون. طيب ممكن نشوف كمان اللي هو بعض الشخصيات الأخرى. هاي شخصية تلفزيون برضو آخر زي ما احنا شايفين. هاي المين باور كاباسيتور. أيوه أكبر مكثف في وحدة التغذية كيميائي. هاي الماينس حوالين القنطرة جنب القنطرة. هذا هو بالكامل. هاي شخصي آخر برضه نفس الشيء. هاي المين باور كاباسيتور زي ما احنا شايفين. وهي البريدج ريكتيفاير قنطرة التوحيد جنبه. هاي كمان شاشة تلفزيون برضه نفس الشيء. هاي قنطرة التوحيد وهي المين باور كاباسيتور. هذا 100 مايكرو فراد 400 فولت. 100 مايكرو 400 فولت. بشخص آخر برضه هي المين باور كاباسيتور. تمام إن شاء الله. طيب المين باور كاباسيتور هذا اللي بنحكي عنه من الممكن انه يعطل. من ضمن اعطاله انه بتنشف المادة الكيميائية اللي فيه فببطل يشحن صح. عشان هيك كثير من اعطال التلفزيونات في المين باور كاباسيتور بتلاقيه ببطل يشحن ويفرغ، فبتقل السعة الخاصة فيه. بروح اللي هو ايش الفولتيج اللي المفروض يكون عندي انا ما بين 300 فولت ل 325 بتلاقيه 250 فولت، بتلاقيه 200 فولت. هذا ببين لي على اللي هو شاشة المونيتور او التلفزيون عبارة عن لاينز، خطوط بيضاء أفقية بتلاقيها إما بتطلع أو بتنزل. هذا من ضمن أعطاله. من ضمن أعطاله في التلفزيون إنه الشاشة بتلاقيها إيش ضامة، يعني هنا في عندي سبيس أسود. طيب من ضمن أعطاله في شاشات ال LCD، كثير من أعطال شاشات ال LCD إذا عليت الكهرباء أو إذا ضرب المين باور كاباسيتور
بتلاقي الجهاز ما بيعمل بشكل سليم. ليش؟ لأنه الباور سبلاي، حكيت أنا في بداية الكورس، عبارة عن أدابتر مهيئ. في عندي اوت، خروجات. الخروجات هذه بدها تكون على أفضل ما يكون. ال5 فولت بدها تطلع صح، ال12 فولت بدها تطلع صح، مثلا ال15 فولت بدها تطلع صح. الآن ضعف المين باور كاباسيتور أو عطله بروح اللي هو مأثر لي على الأوتبوتات كلها بالكامل، فبتلاقي ال5 فولت مش شغالة صح، ال12 فولت. فبيبين لي إشكالية على الديسبلاي، العرض، الشاشة زي اللي فيها شبك. ببين لي عطل في البروجرامينج، بصير يعمل لي خربطة في البرمجة في شاشات ال LCD. ببين لي عطل في الكنترول، في التحكم. كثيرة هي أعطال المين باور كاباسيتور لما يعمل لي حاجة اسمها نو سموثينج، فيش تنعيم صح للجهد اللي داخل، لجهد الموجب 300 فولت الرئيسي ما فيش له تنعيم، بينعكس على الاوتبوت الخارج من الباور سبلاي. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.